مجد وحضارة، حضارة وأدب، اسمك يا شهباء. كله تمام الحمد لله، كل العالم مبسوطة وإن شاء الله زحمة كتير وسوق والعالم كلها مبسوطة بإذن الله تعالى. شيء كتير حلو إنه رجع الأمان والأمن، حتى إنه صرنا بطلنا نخاف. يعني كنا أول شيء ننزل نص ساعة ساعة ونرجع على البيت، هلا بطلنا نخاف، بنروح وبنجي هلا للصبح بدك تقعد؟ لا لا بعد بكرة كمان. مبروك النصر، مبروك نصر حلب. الله يبارك سلامة عمركم، الحمد لله. شايفين اليوم النبض راجع. اكيد اكيد الحمد لله بفضل الجيش والقوات المسلحة وبفضل حكمه القائد اكيد رجع الامن والامان لحلب مثل ما كانت، وان شاء الله بنرجع نعمرها سوا ونرجع نبنيها سوا ان شاء الله باذن. شايفين عجقه كثير بالشارع اليوم؟ اكيد الحمد لله رجع الامن والامان، رجعت حلب، رجع الطمانينة للناس، الناس طلعت اخذت يعني حريتها، كانت الناس محبوسة بالقذائف الحقد اللي عم يضربون الارهابيين، وبفضل الجيش الحمد لله رجع الامن والامان والناس اخذت حريتها وبلشت الحياة ترجع. صراحة حلب بيلبق الفرح وبيلبق النصر، وشكرا للجيش العربي السوري اللي وصلنا لهي المرحلة، والله يرحم كل شهيد استشهد في هالمعارك القوية والحاسمة. ما ضل لا خوف ولا شيء، والحمد لله هي حلب وريفها كلها تحررت، وان شاء الله عبير سوريا كلها. الله يحيي الجيش. الشوارع مليانة الحمد لله، يعني الأمور والعالم كلها عم تطلع من بيوتها وعم تمشي العالم، أمور طبيعية. تردت الحياة لإلنا، رجع الفرحة، رجعت لقلوبنا، راح الخوف، راح كل شيء بفضل جيشنا الحمد لله. مبروك الكم ولسيادة الرئيس ويخلينا الجيش والله العظيم، ونحن هالشيء كله بده يتسطر بالتاريخ، بدنا نكتبه كله بكتب التاريخ بأولادنا. الشيء صار مو قليل والله. روحنا، عم بحكي الكلام من صماصيم قلبي، روحنا للشهداء والله يرحم الشهداء ويخلينا الجيش والقائد، ولا يصح الا الصحيح. والف الف مبروك والله يعطيكم العافية. الله يرحم شهدائنا، شهداء الجيش العربي السوري. نادي يعني هالنصر هذا الكبير لسياده الرئيس، الله يخلينا اياه ويحميه سيادة الدكتور بشار حافظ الاسد، وان شاء الله ما بضل شبر في سوريا ما متحرر ان شاء الله بفضل جهودنا كل سوريا ان شاء الله. ويعني فرحتنا، يعني صرنا يومين ما عم ننام من فرحتنا بصراحة، يعني صرنا 8 سنين عم نعاني. الجو كتير حلو والشوارع كتير انه امان ورواق والدنيا كلها. نمشي بالشارع مطمنين انه ما في، ما باي لحظة ممكن يجي قذيفة، ما باي لحظة صرنا نأمن نطلع من مكان باي وقت من الاوقات. الله محيي الجيش، كان بيتنا هون كله عم تكسر، الحمد لله كثير فرحنا. كتبنا.